السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد للإجابة على السؤال. دائما أسئلة التي تصلني مؤخرا تتعلق بموضوع الممولين وبرامج تمويل المتداولين، فهو موضوع مهم، خاصة بالنسبة للإخوة اللي ما عندهمش التمويل، أو كذلك ما عندهمش رأس المال، ومع ذلك عندهم خبرة في المجال. فهذه عبارة عن سيري إن شاء الله، نحاول كما العادة نفصل في كل ممول، نذكر مميزاته وسلبياته طبعا. السؤال هنا، الأخ يسأل على ممول اسمه فاندين تالنت. قال لي هضر على فاندين تالنت. من طبيعة الحال أنا قمت بواحد البحث، وغادي نشارك معكم الريفيوز ديالي، المراجعة ديالي. و إلى عجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات، كذلك أمور اللي غادي نطلع عليها إن شاء الله في القناة، فما تنسوش تشجيع القناة والبارطاج مع الإخوة، ما تبخلوش علينا باللايكات وبالتشير، حيتاش كنلاحظ باللي ان هناك مجموعه ديال الاخوه كيشاهدوا الفيديوهات، و 3% او اقل من 3% اللي كتشجعنا بكومنت ولا كتشجعنا بالجيم. وهذا الشيء راه عرفت بلي المحتوى كيتطلب الوقت وكيتطلب واحد الجهد، وبهذا اقل حاجه ممكن ديرها هو تشجع وتشير مع الدراري، تحاول تكومونتي، او باش يطلع لاشين في السيو ديال اليوتيوب. اوكي. هذا كنوع من التشجيع طبعا. نمشيو ديريكت فاندين تالنت. طبعا اول حاجه اذا بغينا نبحثوا على اي بروكر، نبحثوا على اي ممول، فطبعا خاصنا نمشيو للسيت ديالو اوفيسيال. فنمشيو للسيت ديالو اوفيسيال طبعا fundingtalent.com. غادي يدخل لنا دابا السيت. الواجهه الرئيسيه ديالو هي هذه طبعا، واجهه بسيطه واضحه، ولكن خاصنا نشوفوا شنو هما الخدمات اللي كيقدمهم. فكما كتعرفوا اننا عندنا بزاف ديال الممولين، عندنا بزاف ديال العروض، وبهذا خاصنا نختاروا الافضل لنا. فطبيعه الحال في هاد الممولين كاينين اللي ممولين جيدين، كاينين ممولين متوسطين وكاينين ممولين لا ينصح بهم بتاتا. فهذا الشيء ذكرته في الفيديوهات الفايته. طبعا هناك مجموعه من المعايير اللي خديتها انا بالنسبه لي، واللي كتجمع اهم المعايير التي ممكن تقوم بمقارنه ممول عن ممول اخر، وتشوف واش هذا الممول يصلح لك ام لا. بالنسبه لواحد النقطه، الاخوه اللي كاينين في الدول العربيه، الا ما كنتوش او ما كتفهموش الدارجه، فممكن تكومونتيو باش نحاول نكريي واحد الكونتوني باللغه العربيه الفصحى. شنو افتمو ذكرناها في الفيديو الماضي قبل هذا. الفيديو الاخير كنا هضرنا على الاوداسيتي كابيتال. دابا نمشيو للفاندين تالنت، مع ان الفاندين تالنت ما كانتش في المجموعه اللي كنت كنخطط انني نذكرها، ولكن السؤال ديال الاخ خلاني انني نبحث عليها ونابليكي عليها هاد المعايير هادو، نشوفوا الراي ديالكم، الراي ديالي والراي ديال الاخ الى عجبته. طبعا سيت اوفيسيال، نمشي ديريكتومون انا المميزات، حيتاش كلشي اللي كاين في السيت شفتو، طلعت عليه، عرفت شكون هو السيو ديال هذه الشركه هذه. وهذا الشيء راه مهم بزاف، انك تعرف الشخص السيو او الديريكتور ديال هذه الشركه، شنو كان، شنو كيدير. المهم هاد الامور هادو، كذلك المقر ديال الشركه فين كاين،
كنديان بطبيعه الحال فاندين تالنت. وهذه يعني امور نفس الامور ذكرتها يعني في اختيار وسيط التداول. طبعا هذا الوسيط هذا الممول هو ماشي بروكر، وبهذا يعني ما عنده حتى شي رخصه، ولا ما كاين حتى شي رخصه قانونيه يعني في هذا الشان هذا. اوكي، هذه كانت نقطه مهمه. بالنسبه للاسواق اللي كيوفرها طبعا الفوركس والسيفتيز. هنا في السيفتيز كاينين طبعا لي زانديس ولي ميتو مع كريبتو. بالنسبه لرسوم التسجيل باش تعرفوا باللي هاد الممول كيمنح جوج الكونطات، الكونت الاول الكونت الثاني 25000 دولار و 100000 دولار. الكونت الاول ب 155 دولار يعني لي فخي باش يعني تسجل فيه، وهو يعني فيه جوج الامتحانات، يعني جوج لي فاز اللي عباره عن شهرين، يعني الشهر الاول الفاز الاول والشهر الثاني الفاز الثاني، يعني التيست الاول التيست الثاني. وغادي نلاحظوا يعني لي كونديسيون او يعني اشنو هما الشروط اللي خاصك تحترمهم باش يعني دوز هذا التيست هذا. طبعا شوفوا لي فخي في 100 كا 610 دولار، يعني شي حاجه كثيره، ولكن يعني الكونت كبير. كذلك يعني ممكن تكون عندك مضاعفة الحساب من بعد ما يعني كتكون ناجح في 3 لي موا، يعني محقق الهدف الشهري في 3 لي موا متتابعة، يعني 3 أشهر. ممكن يعني يزيدوا لك الكابيتال ب 25%. بهذا يعني كنتي مثلا كتخدي 100,000 يتزاد لك الكابيتال مثلا ب 25%، يعني تقريبا يزيدوا لك 20,000، يعني كتولي كتخدي ب 120,000 دولار كل 3 الاشهر طبعا. كذلك ممكن تفتح 3 لي اكونت بواحد الايميل، وكل اكونت يعني يكون فيه مثلا 100,000 100,000 100,000، وإلا نجحتي في التيست ممكن يجمعوا لك هذوك لي كونت في واحد الكونت واحد. اوكي، هذه طريقه ثانيه يعني باش دير مضاعفه الحساب. ولكن بطبيعه الحال في 3 لي كونت راه خاصك تخلص يعني 610 610 610، يعني شي حاجه كثيره. مي مادام انت يعني بغيتي واحد الكونت كبير وباش يكون واحد البروفي ديالك كبير، اللي البروفي كتراوح بين 80% يعني ديال البروفي كتاخذها انت. المهم هادشي نهضروا عليه بتفاصيل. لاحظ معايا السيت ديالهم. اي واحد بغى ابليكي هاد لا ميثود باش انه يقارن، ف هما المعايير. ممكن يعني تحطوا لي الايميل في الكومنت باش كل واحد نصيفط لي يعني هاد الوورد. فهذا ماشي اكسل، هذا وورد. ممكن ولا يعني تنقلوا عندكم وتحاولوا حتى انتم تطبقوا هذه لا تكنيك هذه، بحيث يعني تاخذوا هذه المعايير هذو وتقلبوا عليهم وتفتشوا عليهم في السيت بطبيعه الحال. فاندين تالنت تمشوا مثلا الرولز هنايا وتشوفوا اشنو هما الشروط ديالهم، تشوفوا لي انواع ديال الكونت اللي عندهم، تشالنج اشنو هما لي كونديسيون، وهذا الشيء كلشي غادي تلقاو هنايا. واي حاجه ما لقيتوهاش ممكن تطبيو في يوتيوب، ممكن كذلك تشوفوا ريفيوز في تراست بايلوت، ممكن كذلك يعني تشوفوا هنايا هذه الاسئله الشائعه، ففيهم يعني بزاف ديال الاسئله اللي مطروحه، وفيهم بزاف ديال الاجوبه على هذه الاسئله هذو اللي غادي تخليكم يعني انكم تعرفوا التفاصيل ديال هاد الشركه. فانا غادي نهضر ديريكتومون هنايا، مادام انني شفت الشركه قريت كامل داك الشيء، عارف بزاف ديال الحوايج على الشركه. شنو هما الشروط؟ شوفوا مراحل الاختبار قلنا 2 الاشهر. بالنسبه لهاد 2 الاشهر، الشهر الاول بروفيت تارجت 8%، الشهر الثاني غير 4%. هذه ميزه جيده. 8% هنا 10%، هنا فاز الثاني 4%. وطبعا هذه ميزه جيده بالنسبه ل فاندين تالنت. طبعا فاندين تالنت يعني انهما كي يعطيوك هاد لي دو فاز. بطبيعه الحال هنايا كتخدم بواحد الديمو اكونت، واحد الديمو اكونت
باش يعني كيديروا مثلا الفاندين ديال التالنت، يعني كيشوفوا واش كاينين المواهب ولا لا. ونشوفوا هذا الشيء يعني بالتفاصيل في هاد لي زانفو اللي كاينين هنايا، ونعرفوا واش هاد الشركه هذه واش سيريو ولا ماشي سيريو. دونك نحاولوا نشوفوا التفاصيل. بالنسبه للتريدين دايز، يعني على الاقل 10 ايام في كل شهر، ويعني 3 الايام في كل اسبوع. المهم في التوتال 10 الايام في الاسبوع. وفي هاد 30 يوم، او يعني 20 يوم ديال التريدين و30 يوم في الشهر، راه داخل فيها السوينغ. يعني الا كيمنحوا لك السوينغ فطبعا كتعتبر 30 يوم. فوالا. اشنا هو 10 الايام ديال التريدين، مينيموم واحد تريد في النهار. يعني تريدي مثلا 10 الايام، وكل نهار مثلا تريدي واحد يعني تحل صفقه وتعاود تسدها. ولكن غادي نشوفوا باللي كاينين دي كونديسيون عند هذه الشركه هذه، انه ما يمكنش يعني انت تجي وتريدي 10 ايام متابعه، يعني جوج سيمانات ولا سيمانه ونص، يعني تضرب الهدف ديالك وتخلي وتسنى يعني حتى يسالي الشهر. فهذا ممنوع بالنسبه لهذه الشركه، وهذا الشيء يعني بحال واحد الحاجه اللي سلبيه، وغادي نرجعوا لها يعني في الطابلو اخير. فوليتد اني اوف دو تريد في الدراو داون رولز. بالنسبه للهدف الشهري، في حاله انت الفاز الاول، او يعني الفاز الاول او الفاز الثاني مثلا ما وصلتيش 8%، او يعني الفاز الثاني ما وصلتيش 4%، ولكن ما يعني فيوليتيد، يعني ما خسرتيش 5% في واحد النهار، اكثر من 5%. يعني هذا الدراو داون ديلي، والدراو داون مونسيل هو 10%. يعني ما خسرتيش اكثر من 5% في شي نهار، وما خسرتيش اكثر من 10% في شي نهار في هذاك التيست. وبهذا يعني كيعطيوك واحد فري واحد المحاوله ثانيه، يعني محاوله ثانيه غراتويت. اوكي، يعني هادو هما الشروط. كذلك كاينين شروط اخرى، حالة مثلا خسرتي، ولكن هاد الشروط يعني محافظ عليهم هما هادوك، ممكن ينقصوا لك يعني في الكونت. مثلا بالنسبه لهذا الكونت الاول كينقصوا لك $100، وكتولي يعني كتخلص غير $55 باش تعاود المحاوله الثانيه. هذا يعني كينقصوا لك تقريبا شي $400 باش يعني انك تعاود المحاوله الثانيه. وهذا الشيء غادي تلقاوه في الاسئله الشائعه طبعا. ولا عندهم كذلك الكونت كلاسيك والكونت اغريسيف. كونت كلاسيك يعني فاش كتخدي واحد البوزيسيون وبواحد اللوفيي صغير، ويعني كتكون عندك 5% في الريسك و10%. بالنسبه للاغريسيف طبعا الا كنتي كتخدي كثار سكالبينغ طبعا، فممكن يكون عندك 10% 20%. ونخليكم يعني تكتشفوا هذا الشيء في الكونت اغريسيف، حيت هذه المجموعه كاملها كنهضر هنا غير على الكلاسيك. والكلاسيك ما بين 25 كا وما بين 100 كا. فهذا نفس الشأن بالنسبة ل FTMO طبعا. بالنسبة لأنواع التداول بالنسبة لهذه الشركة، فجميع أنواع التداول مسموحة، من سكالبينغ، انتراداي، سوينغ، اوفرويك. اوكي، هذا نمط التداول يعني مسموح. نسبة الأرباح تقدر ب 80%، ولكن يعني في حالة ديال التيمو كاينه واحد الميزة اللي ممكن يعني تاخذ هي 10% ديال الأرباح، ويخلوا لك مثلا ياليمونتيو لك واحد الكونت ديالك مثلا في الديمو اكونت. ويعني في البيريود الفاز الاول الفاز الثاني ربحتي مثلا في الفاز الاول، وعاودتي ربحتي في الفاز الثاني ديال الديمو. يعني لي بروفيت اللي درتيهم تمايا ممكن يحلوا لك الكونت بالسميه ديالك ويتاليمونتا. يعني بحال مثلا كياخذوا مثلا ربحتي $10,000 في سميتو في التيست الاول، يعني الفاز الاول، وربحتي مثلا $10,000 في الفاز الثاني. ممكن يعطوك مثلا
$100 10,000 يعني غادي يعطوك تقريبا مثلا $500 ويعطوك $500 ومثلا يخلوا لك مثلا $5,000 ولا يعني $5,000 الكونت ديالك يعني بحال كيحاولوا يكريو لك واحد الكونت ديالك دير فيه اللي بغيت بحال هذا الشكل يعني هذا اللي فهمت انا يعني من الشركه ممكن يعني يولي عندك واحد الكونت ديالك بحال كتحاول تكبره ومن بعد كتولي انت كتخدم في الكونت ديالك يعني ما كيكونش الكونت ديال الشركه ولكن كيكون الكونت ديالك خاص وكدير لي كونديسيون اللي بغيتي وفقط هما كيكون عندهم واحد 25% ديال الارباح يعني هذا الشيء تشوفوه بطبيعه الحال هنايا تقراو هما هنايا رولز نمشيو رولز تقراو هذا الشيء اللي ما عنده مع لونجلي طبعا استعمل تراديكسيون نقول تراديكسيون طبعا تشوفوا معايا هادشي كامل هنايا يعني هادشي كامل قريته هنايا وكاين شي حوايج بالتفاصيل ديال التفاصيل هنايا ممكن تقراوها ولكن غادي نشير ليها يعني في الفيديو وبهذا يعني غير تبعوا داكشي اللي كنقول وتبعوا الفيديو حتى للنهايه فهادشي كلشي غادي نذكروا كذلك اسئله الشائعه طبعا اش نذكروا كامل هنايا التفاصيل طبعا شوف معايا بالنسبه لمنصه التداول سبريد بلا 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 الى جينا الاسئله الشائعه غادي تشوفوا باللي في البيريود ولا الفاز الاول الفاز الثاني ممكن يعني تريدي بهادو هما اكسنس افكتشرز هيغوز اس ماركت هادو كاملين تكميل فانتاج افكس في الفتره الاولى ولكن من بعد ما كتنجح في الفاز الاول الفاز الثاني وكيعطوك ريال اكونت كيولي عندك واحد لحد الان يعني واحد البروكور اللي هو بلاك بولز ماركت بلاك بولز ماركت طبعا ممكن تقلبوا عليه تشوفوا لا ميثود اللي وريتكم يعني في الاختيار ديال الوسيط وتشوفوا واش هو سيريو ولا ماشي سيريو شنو كيوفر بحيث ان لي برودوي اللي خاصكم يعني تريديهم غير الفوركس سيفتيز كوموديتيز مع الكريبتو ما تفوتوهمش والا يعني غادي ابليكيو عليك سانكسيون يعني يحبسوا لك الكونت ديالك يعني هاد لي ريغل راه يعني كيزيرو فيهم يعني هاد الشركه فاندين تالنت يعني كتزير في لي ريغل ديالها وبهذا يعني كنصحكم تردوا البال بزاف وما تطيحوش في المشكل ديال الشروط كذلك واحد المشكل اللي غادي نذكروا لكم في هنايا نهضروا عليه مفصلا بلاك بول ماركت طبعا مساله ديال السبريد يعني كتخضع للبلاك بولز ماركت ممكن تشوفوا هذا شنو كيطرح يعني في السبريد على لي برودوي ونخليكم يعني تكتشفوا حجم الصفقات ممكن دير اي حجم كذلك نو ليميت سايز ديال البوزيسيون هذا الشيء بالنسبه لكم ولكن خاصكم تعرفوا وديروا على بالكم 5% دايلي و10% في ماكس لوس ولا في دراو داون ماكس دراو داون 10% ويعني دراو داون عندهم ابسوليت دراو داون مزيانه ابسوليت يعني انيشال اكونت ولا يعني ما كيحسبوش ليك الغولاتيف دراو داون هذا الشيء يعني تطرقنا ليه في الفيديو الماضي تداول عن بعد طبعا اخبار اقتصاديه ممكن تخدم في الاخبار الاقتصاديه نهايه الاسبوع الى غير ذلك استراتيجيات اكسبيرت ادفيسور ممنوع البوتس ممنوع اربيتراج ممنوع المهم اي حاجه داخله في سميتو في الالغوريثم اي حاجه داخله في البروغراماسيون ممنوعه ما كاينه يعني حساب تجريبي ما كاينش يعني تدخل ديريكت ديمو اصلا في الفاز الاول ديمو في الفاز الثاني من بعد كتنتقل الريال اكونت بالنسبه للرافعه فطبعا الرافعه راه كتحكم فيها البروكر اوكي الرافعه في التريدين اكونت ولا في الديمو اكونت ممكن تشوف انت الرافعه اللي كيعطو ولا يعني تختار البروكر في
في الديمو اكونت في الفاز الاول الفاز الثاني. من بعد راه بلاك بول ماركت راه كيعطي 500 في الرافعه. اوكي فوالا. بالنسبه للميزات الاضافيه شنو نوتيت انا هنايا، المهم بايوت كان بي سنت فيا باي بال وريميت اند بيتكوين. هذه حاجه اخرى مهمه بزاف، يعني تشوف ترانسفير ديال الكاش، يعني الربح ديالك فين غادي ترانسفير عليك، وهادو يعني لي ميثود ديال الغوتري. اتونسيون راه هذا الشيء راه مهم بزاف، يعني الميثود ديال الغوتري باش باي بال تقريبا اخر ما مشت انهم ما بقاوش كيقبلوه، دونك عندك هاد لي ميثود، وهذه اشاره ان هاد لي كونديسيون هاد الشروط راه كيختلفوا، يعني كيتميزاجوراو. اتونسيون اتونسيون كاع هاد الشروط راه كيتميزاجوراو، ممكن يزيدوا شي بروكور هنايا، ممكن ينقصوا هادي، ممكن يزيدوا في هذه، يعني اتونسيون خاصك ديما تكون ميزاجور مع هاد الشروط. اهم حاجه اللي بغيت نذكرها لكم بالنسبه لهاد البروكور، فهاد الفاندرز لهذا الفند هذا لهذا البروب فارم، راه يعني كيديروا معاك واحد الاناليز تفصيلي، ويعني ممكن تلقى معهم مشكله في هذا الشيء. اوكي مثلا قلنا انت خاصك تريدي 10 الايام، هاد 10 الايام الى زديتي 10 الايام تريدين، ضربتي التارجت ديالك وعندك 10 الايام اخرى، فإلا حبستي تريدين في هاد 10 الايام اخرى راه غادي يقول لك فوالا انت حبستي هنايا وما خصكش تحبس، خاصك تتبع التريدين هابيتس ديالك. يعني كنتي كتريدي يوميا تريدي يوميا، كنتي كتدخل 5 لي بوزيسيون دخل 5 لي بوزيسيون، يعني ما يمكنش تطيح مثلا 5 لواحد البوزيسيون، ولا ما يمكنش مثلا تخدم بواحد لوفيي اللي هو صغير مثلا، ومن بعد فاش تعرف باللي الشهر قرب يسالي وانت ما ضربتيش يعني التارجت وتولي تزيد في اللوفيي. هذا الشيء راه كيديروا ليه الاناليز، وكيديروا الاناليز ديال الريسك. اوكي ف اتونسيون اتونسيون هادو كيردوا بزاف في البال الهابيتس ديالك في التريدين. اي حاجه كانت مختلفه ممكن يبانيكيوك، ممكن ما تاخذش الربح ديالك، ولا سبونسيو الاكونت ديالك. اوكي فهذا الشيء يعني راه شت بعد فيديوهات شت. كذلك ممكن تمشيو للتراست بايلوت هنايا وتكليكيو على فاندين تالنت، حيت واحد ريفيو هنايا واخا ما كاينينش بزاف. فاندين تالنت فوالا. التراست بايلوت اتونسيون يعني تيحوا في هاد لابيج ديال اكسلونس ولا الاكسلونت 94%، وكتلقى هنا مثلا 0 فكاينين بعض الريفيوزات اللي كيتشراو طبعا. نمشيو ديريكت مادام عندنا 94 هنايا، خلينا من داك الشيء نشوفوا اشنو كيقولوا هاد الناس علاش قالوا باد. وتشوفوا على القصه هنايا اللي شفتها ديال ساندرا، قالت بلي سيو هي جيسيكا ات واز ا نيرس بلا بلا بلا. هاد الشيء راه يعني راه مهم، يعني مهم بزاف يعني تقراو قبل ما تدخلوا ولا تعطوا فلوسكم لشي ممول. يعني خاصكم تعرفوا السيو، تعرفوا الشفافيه ديال الشركه، من بعد تبحثوا شويه الا كانوا دوطخ ريفيوز تشوفوا في اليوتيوب. كذلك في اليوتيوب راه ممكن تلقاو ريفيوز اللي هما مشريين يوتيوبرز كيديروا ريفيوز لصالح البروب فارمز، فهذا الشيء راه موجود بزاف في يوتيوب. كذلك يعني ريفيوز لو كيتباعوا بيبليكاسيون ولا كتباع، فوالا هذا الشيء كاين. المشكله ان هذه السيده ما تلقاتش يعني الارباح ديالها. هضرات شويه على
السيو ديالها باللي كتعرفها، قرات معاها كانت نورس، واحد الساعه مشات ديريكت دارت فاندين ولا ولات السيو ديال فاند، يعني شي حاجه اللي مشكوك فيها طبعا، ولكن يعني ردت عليها هنايا. يعني الحوايج هادو صعيب تسيعهم، واحد كيقول كيشرح واحد كيغرب، وبهذا يعني خاصنا نديرو النوتاسيون ديالنا نقلبو بزاف. كذلك شوف معايا هادو يعني أسئلة أجوبة طبعا، ممكن تقراهم، وإلا يعني إلا كان عندكم أي سؤال في هاد البروب فارم ممكن تطرحوه في التعليق طبعا، وأنا نحاول نجاوب عليه. فوالا، كانت شي حاجة ما ذكرتها. شوفوا فوالا. ممكن يعني تستعمل جميع الاستراتيجيات من غير يعني ديال الجو اكسبيرت ادفيسور. يعني مشكل عندنا بالنسبه للمغاربه، راك عرفتوا المشكل يعني ديال الغوتخي، غادي يكون عندكم مشكل ديال الغوتخي مع هاد البروكور، يعني مع هاد بروب فارمز طبعا، يعني الشركه لا ميثود مزيانه الناس ديال الامريك بطبيعه الحال، بالنسبه لينا حنايا صعيبه. وكذلك مساله هذا، ولا كنظن كلشي تطرقت ليه. الا كان اي حاجه طرحوا ليها في الكومنت طبعا. شوفوا بالنسبه لا نوتاسيون خليكم تعدوا لا نوتاسيون، انا ما غاديش نعطي لا نوتاسيون، ويعني هذا كيبقى مراجعه ليا. بهذا يعني خليكم تعطوا لا نوتاسيون وتقارنوها مع الاخرين، والا راه ممكن يعني نعاود نزيد نكمل في لا سيغي ونشرح وحدين اخرين، وربما يعني يعجبكم شي واحد اخر. وبهذا ما تسرعوش، واهم حاجه هو انكم تبروفيو التريدين ديالكم، التكنيك ديالكم في واحد ديمو، سواء في تريدين فيو او يعني اي بلاتفورم جراتويت. وبالنسبه يعني هاد الفاندرز راه في اي وقت، يعني حتى تاكد يعني ما سميتو يكون عندك واحد تراك ريكورد، ولا تكون عندك واحد بيرفورمانس مزيانه، وهذيك الساعات ممكن يعني تشوف اي فاندر ويعني تبدا معه. هذا ما كان. كنتمنى يعني يعجبكم الفيديو، تشاركوا مع الإخوة، تشجعوا القناة باش نستمروا، باش نحطوا يعني محتوى جديد آخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.